عيط لي لعاب، ما نقول سميتو، لعاب صاحبي صديق ديالي اللي تنعزو باقي لحد الان، قال لي امين ما تلعبش هذاك الماتش. قلت له ياك لاباس؟ قال لي ها اللي كاين وها اللي كاين، راه غيدخلوا الجمهور غيبقاو يسبوا فيك بالله العلي العظيم وانا صايم افتح. ولكن علاش؟ انا بدي لحد الان افتح والله ما عارف، قسما بالله لحد الان افتح وجي عندك والله ما عارف علاش. عيط لي السيد قال لي ما تلعبش راه غيدخلوا يسبوا فيك. قلت له انا على قبل الرجاء ديال اللعبة، واخا يسبوا يسبوا حتى الصباح. قال لي المهم انا قلت لك وصل لي ال message وديك الشيء اللي كان فتح. كيما دخلنا فتح الجمهور، انت شتي كنا لاعبين مع الجيش الملكي، ما خسرنا ما تعادلنا، الجمهور كامل كيسب. ما عمري في حياتي فتح الجمهور سبني بحال هكا. قلت انا واش انا داير شي حاجة؟ ما يمكنش، ما دخلش لي ما دخلش لي الراس يا فتح. كنا كنزبلوها كاع كنا كنخطاو في الكره، ما يمكنش غتكون درتي 20 عام ما درتي اخطاء، ولكن ما عمر فتح stade d'honneur الجمهور بحال هكا كسب. عينو في واحد صافي، عينو في واحد، وحنا لاعبين على ال championnat فتاح ولا انت شتي الحمد لله دينا ال championnat، دينا كاس العرش وما كاين والو. ولكن علاش هذاك فتاح؟ عرفت بان كانوا ناس اداريين مدرب ما كانوش باغيين نمشي امين نمشي la coupe du monde. oui هذاك جاوني فتاح، جاتني الاخبار بان اللاعب اللي كان خصو يمشي هو فلان، وانا ما نمشيش la coupe du monde باش يدير capitaine ويمشي يحترف ويفتح. وزعما حتى للدرجة تقدر يتاذى لاعب في carrière ديالو، في السمعة ديالو، على قبل واحد اللاعب. ويفتح وهادشي لمسو باللعب بالتدقيق. بالتدقيق. Surtout ملي عيط لي صاحبي وقال لي امين اللي كاين واللي كاين، يعني قلت له انا ما عنديش مشكل، قلت له انا ندخل نلعب وفي سبيل الرجاء ما عنديش مشكل. قلت له انا اللي عطيت الرجاء راه ما يمكن واقيلا ما عطاهش حتى في هذيك المجموعة اخرى، ما يمكنش افتح. لا وغنزيد نقول لك افتح بان ال contrat اللي كانت عندي مع الرجاء راه ما دار حتى واحد في الرجاء. باقي عادي نقول لك عاوتاني، حيت شي حوايج افتح اللي ما تقبلتهمش. رغم ذلك افتح كنا مسلمين، دخلنا لعبنا الماتش ديالنا سالينا، مشى كلشي بسلام وهكاك مشينا ودينا ال championnat وبقيت بحال هكاك افتح حتى في الاخر ديال اللعب. وهذا الطرف هذا اللي كان هو سبب في المشاكل ديالك par exemple، هو اللي كانوا بغاو يكون يمشي بلاصتك المونديال، واش كان عنده في بالو هذه القضية هذه؟ تقدر تكون في بالو؟ تقدر تكون، تقدر ما تكونش، وانا كنظن تقدر. يعني فتاح دابا انت، انا نعطيك السؤال فتاح، انت كمدرب عندك واحد اللاعب ال capitaine مجيري لك ال groupe، ما كاينش غرام د المشكل والو. انت دابا الحمد لله انت شاهد، ما كاين غرام د المشكل، ما كاينش. غتجي فتاح غتقول لي امين انت راه غنحيدك، اش من سبب؟ والى يومنا هذا فتاح باقي ما عرفش السبب الى يومنا هذا. شحال دازت 10 سنين والله ما عارف السبب الى يومنا هذا. ما هضر معايا مدرب، ما هضر معايا رئيس، ما هضر معايا نائب الرئيس قال لك راه توفى على ما سمعت، الله اعلم. حتى واحد الى يومنا هذا فتح كيفاش الله اعلم. ولكن حسيتي بالغدر اخويا امين؟ نعم حسيتي بالغدر. بالغدر هو يفتح، حيت داكشي اللي عطيت الراجل ما نستاهلش داكشي يفتح، والله ما نستاهل، لا من ناحية الكره، لا من ناحية ديال الصفقات، ما نستاهلش افتح. ونزيدك واحد الحاجة، انا ال contrat اللي كانت عندي مع الراجا 9 سنين، وهذه اول مرة غتسمع باقي. contrat فيها 9 سنين. 9 سنين افتح، من 99 حتى 2007، 2007 2008 2008 كنت غنمشي لمارسيل، كنت كنمشي prêté وكنرجع وكنبقى في الرجا عام عامين، عاوتاني تنمشي prêté عاوتاني تنرجع. 9 سنين افتح. Donc الفرقة كل عام تتستافد 700 800 900 700 800 900، ونقول لهم لك افتح وعندي les contrats، ماشي عندي les contrats ديالي، عندي كلشي ديالي افتح الارقام. تتسمي هذا نكره للجميل اخويا يعني؟ هو يفتح نكره للجميل افتح، حتى اش غادي نقول لك، ما كانش خصو يكون بحال هكاك، ما تستاهلش، ما درت شي حاجة اللي غيكون داك الشيء فتح، فهمتي؟ كون شي واحد قبيح، شي واحد اللي مروين. ما الحمد لله ملي بدينا في الرجاء فتح ما عمرنا تعايبنا مع شي واحد، ولا شي لعاب ولا مسؤول، اي مسؤول ما عمرني فتح تيقول لك غتمشي prêté فلان فلاني، كنهز صاكي وكنمشي كندير عام عاوتاني تنرجع، عاوتاني تنلعب عام عامين في الرجاء، كيقول لك غتمشي prêté لقطر، تنشبر وتنمشي عاوتاني ترجع، ونفس ال salaire فتح تيبقى لي ما تيتزاد ما تيتزاد ما تينقص، ونقول لك ال salaire راه غتسطى، تنلعب اربعة د الواجهات. ولاعب دولي، ولاعب دولي، لا l'équipe nationale فتح. L'équipe nationale les catégories كاملين، junior olympique senior، عادك المحليين. انا ما كان المحليين ما عندي، ما تنامنش بها، ما نكذبش عليك فتح، ما تنامنش بها. كاينش هاد المحلي، l'équipe nationale واحد كاينه فتح صافي. واخا لعبنا معاهم الاقصائيات المحليين. ديك الساعة كنت كنلعب في تطوان. كنت كنلعب في تطوان باش كان تلاقينا تما. تلاقينا تما، كان مصطفى الحداوي. كان الحداوي هو اللي كان ديك الساعة. هذيك الفترة اخويا امين اي واحد ما تيتمناش انه يكون فيها، كان في le pic ديالو ما شاء الله، كلشي تيصفق عليه، كلشي باغي واحد الوقيته.